واحد فينا عنده بحياته ناس غريبة، مرات بيحكوا لك كلام سواء إيجابي أو سلبي بس بتلخم معك، بتعرفش كيف بدك ترد عليه، أنا هيك والله، بحس حالي لازم ينعمل له ريستارت، بس في ناس عندها سرعة رد على هيك ناس إشي مش طبيعي. أنا مشكلتي بس يخلص الموقف وتخلص الطوشة والحوار، عقلي بيعطيني الرد المناسب. ما بدري يا عم، المهم عندك موهبة الرد السريع؟ كيف انت وفنون الرد؟ نص نص. طب سؤال لولبي، حدا حكى لك عاش من شافك، كيف ممكن ترد عليه؟ شاف من عاشك. بتعكسها. عاشت ايام، شاف من عاش. عيش حبابك. والله متت يوم شفته. لانه بكون حكيها دون نفس. سؤال لولبي، اذا حدا حكى لك عاش من شافك، كيف ممكن ترد عليه؟ الله يشوفك، الله يسعدك. عاش من شافك. شو بدي رد عليه؟ بحكي له نحن كل ساعة عايش لتشوفني، شو بدي احكي له يعني؟ سؤال لولبي، إذا حدا حكى لك شكلك أكبر من عمرك، كيف ممكن ترد عليه؟ بعرس، قالوا الله يسعدك تسلم. يعني أنت معتبرها مدح؟ وإن شكلك أكبر من عمرك؟ أكيد. جد؟ إيش فخر. ليه؟ تصرفاتي أكبر من عمري. إيه تمام، الكبر هيبة. وهي شكلك أنت مبين أصغر. سؤال لولبي. يا حبيبي. في حدا حكى لك انه شكلك كثير اكبر من عمرك؟ شارب حليب وكاله عشان هيدا. لا لا. كيف جبت هذا الجواب يا زلمه؟ حلو حلو كثير هذا الجواب والله. طيب. من عم بنعيش صراحه، طبعا واحد يبين اكبر من عمره. بحكي لعينيك الكبار وزي ما بدك شوف. عمري صغير بس عايش عن هذا عمره كبير. إمعاني. أي بالله. في هاي الحياة مدعوف. عاد الواحد عمره صغير بس عقله كبير. واحد حكى لك شكلك أكبر من عمره، كيف ممكن ترد عليه؟ إذا أنت شايف حالك صغير قدام شو أسوي لك؟ ألو. سؤال لولبي، إذا في حدا حكى لك أنت مش حلو ولا فيك ذرة من الجمال، كيف ممكن ترد عليه؟ والله مش طالب تطلع علي، مش عاجبك تطلع عشان يدير وجهك عني. ولا عنيف يا زلمة. شو بدي أطبطب عليه مثلا؟ أقول الله يسامحك. جمال جمال الروح. خلي الحلاقي لك يا أبو. في حدا حكى لك أنت مش حلو ولا فيك ذرة من الجمال، كيف ممكن ترد عليه؟ الذبان بيجيش على العسل. أضرب. ألو. على راسي يا حبيبي، أنا مش حلو، شو بدي أحكي له يعني؟ شو بدي أحكي له؟ عادي. خليت الحلاقي لك. سؤال لولبي، واحد حكى لك أنت مش حلو ولا فيك ذرة من الجمال، كيف بترد عليه؟ أنت عينيك بشوفني شي حلو، شو أسوي لك؟ ألو. البني آدم محضر مش منظر، يعني محضر، يعني وين ما يروح خير وبركة وطيب وشام وكرم. سؤال لولبي، إذا واحد قال لك أنت مش حلو ولا فيك ذرة من الجمال؟ عادي، الجمال للنسوان مش للشباب، ما طلبتش رايك عادي، يكون لك زوج، إشي طبيعي.